الشعبية بسامحونا الشعبية براو بالرسمي رانا اللي قاعدين نحكيه فيه قبل التصوير أكثر من التصوير ممكن قاعدين نبعبس أخويا كيفاش باش نركحوا الصوت بتاعي أنا باش يخرج وحده من غير ما يخرج في الفيديو نحكيه أكثر من أن الرياكتيو من ظلامة الدنيا بدل دبش عمل دوش وهنا مازلنا قاعدين نركح برا وين وصلنا أخوان عندي ما نقول لك أخوانا وين وصلنا وصلنا صاحب واجب مش نرضي فيه قلت لك بول عليه وزيدوا بول عليه بالليل انا حبيت نفسرها خاطر تركها باتسي بون الاولاد وهذه من الاول صورنا قبل ما يهبط التراك وبعد اللي قضايا بارتي الثانيه بعد ما يهبط حبيت نفسرها فما برشا كومنتات عليها راهو بول عليه وزيدوا بول عليه يعني على راهو بيت بوي مش على اخوه راهو اخوه ما تسبش وما تجبدش الجمله جاست كيما نقولوا تلميحات نتاع فازت تلميحات ما فماش سبان الخوه ولا حاجه فاهمين راو ذيكي يرجع يحكي على بيت بوي راني كي قلت ربي خلص وحل خوه هكا واجب مانيش نرضي فيه الرضي في بيت بوي حلو فهم نكملوا اخونا كملوا اخوان يدي ضايع يحب يمشي يداوش ولا يحب يمشي عوم الاولاد الكل عميلي يا اخوي هو وي هاي كملوا وي واجب مش نرضي فيه قلت بقول عليه وزيدوا بقولوا عليه مرة هذي بوي برجو لي يا بوي حب نشكر روحي زيب ياسر ما محليني زيب تفرج تفرج علي انا هيك تفرج صاحب واجب مش نرمي فيه قلت بقول عليه وزيدوا بقولوا عليه مرة هذي بوي راني عليك راني رامي عليك دقلة دقلة ولا عليك عليك وانتي فات كيفاش الزيب تحكي لي الحكاية هذي تقولي نحب نشكر روحي ياكي خويا تواضع شوية تواضع خاطر خوف ياسر تواضع برجولة خريت فيه بالتواضع فما حاجة برو في الكليب زيدا حبيت نفسر خاطر عملت طلع على الناس اللي رياكتيو على الزملاء الكل تحية كبيرة اليوم كما نقولوا فما مركزوش مع الكليب يا فرانكو يا برو راو الكليب تعبين عليه فما تخمام راو الكل تصار في ثلاثة يا برو بالله خليني نفسر لك حق ما تنجمش تركز مع الكليب ومع الموزيكا او ميمتون ما تنجمش صحيح صحيح لكن ريت وكلاش ريت كلاش برو راني رياكتيت الرياكسيون هبطت انا راني رياكتيت والرياكسيون هبطت من الاخر معنى منه ومنا ربي بعد علينا العينين يا ربي بعد علينا سيتوها العينين هذي تعمل اضربها هكيك فهمتي شو ما نعمل ايش انا برو انا ما عملت ايش اسمع انا اسمع اسمع انا ما عملت ايش ونكوني في الشان يوتيوب ما عملت ايش ونكوني في الانستغرام كن نعملها برو تنكني كرهبة نموت انا خليني خليني لطفة عليك وعلى الكرهبة حسينو برو عايشك عايش عايشك فما لقطة ديكي كما نقوله هو ما تصورتش الكادر ما تخذش بالبي جبناه هو والموتوات اللي يكبري بيهم الموتوات الفازة متاع الموتوات الطايحين تعالوا الموتوات الطايحين هذوك معنا ملوحين في القاع ديجا موجودين الموتوات الطايحين ومن بعد هي ما سادي بون شنيا الموتورات اللي موجودين في المكنين وشنيا الموتورات اللي موجودين في كبير نحكيو موجودين في بنزارة 50 زد ميل برو لا محالة فما اسمعني يا بالله خدت فما برشا اش اسمهم اسمعني بالله لحظه فما برشا عبيد ما تعرفش برو راهو المكنين فما فازا يعملوها في السيف فما برشا عبيد يهبطوا من البر فما بكيس الزيبي راهي كلها قاعده تقلم معناها فما خطر عبيد ماشي في فما عبيد في بالهم موبيلات وسونتروا وكل في القدام القهاوي وزيب ليه ليه راهو فما كيس عبيد راهي تبدا الزيبي على عجله موتورات كبار زيد ها موتورات كبار كبيره في المكنين يقولوا لها موتو فلان هبط موتو موتو صحيت موتو تحبوا نحرموا يحبوا يموتوا وبعتلي اللقطة هذه الأولاد متاع طرح الباسكت حطيناه هو فوق الموتو وعامل يدو هكا بمعنى خلي للعزوزة فوتو بمعنى انت وموتواتك والبهرج اللي عملته نعملوا بكم طرح باسكت يعني نبدأ نلعب هاي نعاود لهم بالليل حبوا الحرب ويحبوا يموتوا تعرفها تعرفها هي تمارا ساعة ولا انا ولا عندي برشا ما عادش نسمع خير ماكش تسمع فيا فيش برو انت ما قلت الموتور تعيطوا لها موتو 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 هي موتو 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 خي شو تبدلها شوية لكسون كي تعطيها شحطة على الزاكة تولي موتو سمارا عنده غنية تحبوا الحرب نحبوا الحرب ونحبوا نموتوا بخلي للعزوزة فوتوا والحرم ما شبعنا بقوتوا
يمي الحرم يزين اخرين وحومنا وحلة بيت الدور تعرف ركب عليهم الكل اخويا باع على اكس ماكس على الزبي كيفش ما تعرفيش الاغنية ذي نعرفها اسمها يامي يحسينه برو حبيت نقول لك يحبوا الحرب ونحبوا نموت برا دقله دقله ولا عليق عليك وانت فات فيك في وفات فيك بالك دقله دقله ولا عليق عليك زيد لي في الصوت يا رحم بوك زيد لي في الصوت الصوت بتاع اللي تاخذه انت من عندي شنو الصوت عندي الصوت بتاع الاوديو بتاع الموسيقى يا ودي قوي على الاخر اخونا شبيك اه اوكي اوكي خاطر قبليك مش كيف ها ما بكري عارف بيرو الاغنيه اوكي اوكي بيا شنية شنية برو الدقلة الدقلة ولا عليق عليك شنية يقصد بالعليق العليق هو الدقلة اللي طايحة في القاع اوكي اوكي دقلة في عرجونها دقلة النور وكذيك اوكي اوكي سيبو سيبو تعادت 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 هذي اهم انا البار هذا وانتي فيت فيك ثنية وفيت بيك بالك ماشي في بالك شادي وتكارويك تكرويك يقصد في شادي شادي قاعد يتكرويك ولا شادي وحده وفما واحد اخر حتى عليه كلمة تكرويك ما حبش يسميه لا لا هو هوكا شادي مبالك ماشي في بالك اني شادي واللغة تكرويك ودنيا فهمت معناها تكرويك على الروح وشادي على الروح حب يربطهم هو لا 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 يا تكرويك تكرويك تعود على شادي وإلا نهديو نفوس خويا الشادي وتكرويك مرحبا جيش نهدي في نفوس يا رحم بوك لحظة لحظة شهر كامل ما فماش رياكسيونات جاي الزبي اليوم تهدي في نفوس نحب الناس اللي ترياكتي تنتو جاني الزبي شهر كامل ما فماش موزيكا جاي كتوى الزبي تقولي نهدي في نفوس تقعب على الزبي تكرويك تكرويك تعود على شكون تكرويك تعود على شكون والله يا اخويا مش هاني كاتب اما نورمال مو شادي وتكرويك خيتو مش قبيليك مش في البارتي الاولى نيا قلت لي يا بوي كان فما حاجه ما فهمتهاش انا راني باش نوضح الزيب ببرو ماكش قاعد توضح الكليب هاني هاني الكليب راه هاني اشتر الافكار نتاع الكليب تلعب به هاني يا اخونا فاهم فهمت ولد اختي به اخزر لي افهمني يرحم يرحم والدين والديك البار ما ويتقرا من الاول وانتي فات فيك ثنية وفات بيك بالك ماشي في بالك شادي وتكرويك اش معناها شادي وتكرويك معناها تكرويك تعود على افهمني افهمني يا اخونا شادي التكرويك تعود على شادي والا شادي وحده وفما رابور اخر ما حبش يسميه سميت كرويك لا لا فعل التكرويك لا لا تكرويك تعود على شادي شباب شادي وتكرويك علاش علاش بعد شادي جات تكرويك كيفاش علاش بعد شادي جات كرويك فسر هي لي الحكايه بالك يقصد بها شادي تكرويك وبلطه على خاطر هو الاخر كما نقولوا طيح شادي وعمل اسم بشادي خلينا نقولوا خاطر طاو اغلبيه الناس حتى فما شكون في رياكسيونات قال اني تفرجت في البيف نتاع باد بوي وشادي وباد بوي قصف شادي فهو هكاش قصد به البار تكرويك نتاع شادي هذاك ما عنديش منه واني فاهم اني ناني خويا ندربك لك على راسك فهمت اوكي تفضل سي شادي تفضل خويا معنا في البيف تفضل مرحبا ولا ما حالة شادي لو حدك يعمل يسار بيف بينته هو بقرة اني مرياكتيتش برو مرياكتيتش شوف اني نظن انه شادي ما يدخلش فيها الحكاية كما كي تعاركت انت وشادي هو تلف طبط ستوري قالك فض مشكلتك مع بس عادة بتالي جحكي معايا كيف كيف لاني ما جاوبتوش برو الزبي برو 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 خزر لي انا راهو البارح خليني نفسر لك حاجه مانيش نعمل في زكم الموزيكا انا مانيش نعمل في زكم موزيك ما نعرف الزبي الفالور متاعي برو تو البارح البارح في الرياكسيون متاعكم برو تحكيوا على واحد الزبي نكره برو انا مانيش باش نقول شادي نكر اما الزبي ماكش باش تنفع الزبي في حتى زكم موضوع حتى كي باش نتناك انا وياك ما فماش جو الزبي نتناك انا والكاسترو مثلا فما جو مثلا نحكي لك مثلا نتناك انا وموقة فما جو نشيخ الزبي نعمل جو انا نبدا الزبي عامل جو نتناك انا وموقة نبدا عامل جو هو يبدا عامل جو انا عامل جو عامل جو نعمل كيك برو شادي برجو ليه يعطي الزبي شنيا الجو ايها مثلا خويا تي حتى الزبي البيف اللي مع بيت بوي برجولي ما سمعت سمعت بيت بوي وما سمعت الشاد بون سمعت تراك نتاع شادي اما مش نتاع الزبي تسمع زوت حاسينو لهنا شادي كيما برو انت جبتنا في ستوريات في مشكله نتاعك ما دخلنا فيها شيء هيكل جبدك هو مش يكتبكم كومونتير الهيكل
ودرا شنو هو بدا يفعفع في الستوريات تيان برو تعرف علاش تعرف علاش تعرف علاش التونس الكل تعرف اللي باد بوي حلوح شاه معاك فهم وهو طاو في بارتي مع باد بوي حبلو ينجم يرمي لك بارك تعرف علاش تعرف علاش باش فسر لك حاجه راو ما فماش رابور ولا ارتيست عنده معايا مشكله مش انا عندي معاه مشكله خاطر انا ما عنديش مشكله مع العباد انا نعمل ديبا عادي ندخل معاك في حوار رزبي اوكي اما انا راني ما عنديش مشكله اي رابور واي واحد عنده معايا مشكله اول حاجه يعملها يجبد لي اسم متاع واحد انا وياه بالرسمي متنايكين انا وياه متنايكين انا وياك متنايكين هو شنو يعمل هو حب الزب يجي دخلك انت في البيعه بتاع واو فذ مشكلتك مع ابو سعاد قبل ما تتعدل لي انا عليه الزب سوبر ماري والزب باش انا نتمنى على الاميره معناها الزب باش تعدلك لك انت وتفاك الزب هاي اخوي نكملوا نسمعوا بل بي خوي سي بون شادي وتكرويك هاك فسرتها في الاخر شادي وتكرويك لحظه اديش بيك لغه نقعد بيك شارع نقعد بيك عركه نقعد بيك شارع نقعد بيك عركه نقعد بيك زيد كل شيء نرقد بيك اخويا اخويا قلت وفقت ولا ما تقول بيك شارع نقعد بيك عركه نقعد بيك شبيك اخويا لفقت وفقت ولا ما تقول الناس صفقت تصفق تتكلم شي تصفق ما خفك راك حل زبي راسك يا اخي نوبه زبي اسمع شنو هي فاست التصفيق على خاطر عند باد بوي حلو فاست التصفيق ثلاث مرات ولا اربع مرات صار واش نركحوا راسي يا راسك كان الزبي يا كي كنت مالو انت مش نريكوردي من الكاميرا اللي تشوف فيها فيها يعني عندي كاميرا هذه احلى ناس نحبكم عندي كاميرا متاعي ما سمعتنيش نقول فاست التصفيق برو شنو هي فاست التصفيق مش تصفق ما خفك تفلم لفقت وفقت ولا ما تقول لنا صفقت تصفق تتكلم مش تصفق ما خفك تفلم الدنيا شبل المعلم كيفاش تسمع فيا تو نسمع فيك كيف بدي الاغنيه شنو ما نسمعك شنو هي فاست شنو هي فاست التصفيق شنو هي فاست تصفق نصفق في التراك الاخر مش نورمال مو قالت صفقوا لي هي هاني هاني قلت لك على فاست التصفيق اللي عنده هو في التراك نتاعه اي ترجع عليه اوكي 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 شي تصفق ما خفك تفلم هالصبعك وتكلم كي نتعدى تسلم لحظه خلينا نرجعوا لها يا ولدي شبيك لغه نقعد بيك شارع نقعد بيك عركه نقعد بيك اخويا تلفق وتوفق تلفق وتوفق وتوالم تولم تقول لنا صفق تتصفق توالم وتقول لنا صفق تتصفق تتصرفق تتكلم تصفق ما خفك تتكلم تش تصفق ما خفك تفلم هالصبعك وتكلم كي نتعدى تسلم الصبعك وتكلم كي نتعدى تسلم نتيح بيه الدنيا شبل المعلم ولك كنت عامل في واحد مع ملاك ستور كنت عامل في واحد مع بلاك ستوب اي هذيك بلاك ستوب ما هما عاد الجبد ما هما صاحبي طلعوني ياني مكحوط واني ما نعرفوش فهمتني ونحطوا حتى في نقبه نتاع يجور فما واحد فاسد ما علينا فيه طلعني نحب نكحل اني رميت المعنى فدلك هو حط صاحبته بالضر وهو ما تغشش منها فهمت حتى في ستوريا تحكي عليها انا ايش قتله يعني اقسم بالله يا فرانكو اقسم بالله برو عملتها في 2012 اني جبت صاحبتي وحطيتها بالقفي ولبستها بيريك تذكرت اللقطه هيك قلت له كمل بعد الكاميرا خروا الترمى خنكحلو فدلك عرفت المقاير متاعنا يا برو المقاير متاعنا يبرع عاد وخر الكاميرا خنكملو كحلو معناها مقصود الكادر شنو قصد منه وانت شنو تحب تقصد انت كادر هاكش تقصد منه برو نجيو نحكيو على كادروات بتاع ارتستوات في تونس برو برامشي شوف صنفرة جاب لك سبعة ولا ثمانية بنات لبسهم الكل بالابيض هناك كادر زبور شوف بيه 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 فهمت فهمت برنا برنا تعديه وتعديه تعديه ويا الزبي بروخ تعديه والزبي برا سيب الزبي تقول لي مشاكل وين المشاكل مريتش يعني يا اخوان سيبني خل عبر حكنا مشكلة زي تكلم الصباك وتكلم كي نتعدى تسلم نتيح بيه الدنيا شبل المعلم نتيح بيه حطو في الصباك بجيب منها بجيب منها الزبي يا ولا ويا يا ودي ماكم طلعتوني كرحاتي حتى فيك نحطه وين يا كراجل كبير ما نفلتك شكون انا
ما عندي شيء برو، انا تهبت السرويل تلقيها زبي عظم زفم شيء نيكم ولا نخبل الراجل الكبير يسمع السيد بولده يبرنيك يا برو اللي يتعلم سبيد. ها شكون انت ولين يا ودي؟ واحد اخر، واحد اخر على روحه يحكي علياني كي قلت هبط الكاميرا خنكحل ويحكي كمسياني ملهوف على ناسي وكذا، فاني جيت حذي بلاك ستوب وعملت هكاك بالعاني الميساج وترجع عليك الناس هيك فهمت. اوكي اوكي بيه الدنيا يشب للمعلم ننتيح بيه نحطه في اللي يتعلم تقعيد حديث فيه وحيا خارج من مسلسل كواسر ازي بلي ارجع فست بلاك تو ستوب عمر عليها بوز برسم ميمتك نيكم وتقول كواسر وجوارح امشي امشي يديش بيك لغة نقعد بيك شارع نقعد بيك عركة نقعد بيك شبيك اخوك لفك وتوفك وتولم وتقول لنا صفق تتصفق تتكلم شي تصفق ما خفك تفلم من صبعك وتكلم كي نتعدى تسلم نتيح اللهم تتفرج في رمضان ديما ديما في رمضان ديما برو في رمضان تقع عنده وذية زبي اللحية ومن هنا غليظه شوية ويلبس وذيك مش عراقية برو ملح فالزبي يكبس بها راسه بالرسمي تشبه الكواسر وجوارح نقص كسيف صح ايه وحصان اما كواسر جوارح مودرن هذي بيه يتنجح بار بار اكي الشعرات وقتها مش تحجمهم اه بالله اكي الشعرات انت ما مش تحجمهم لا بالماكينة برو ما نحجمهمش بالله ما حجمين جددك ماكينة شناي ماكينة متاع ماكينة صابون هما والمعنكش راه ريت المعنكش كي نعمله ضربة يطلع كأنه بيت بوي كيف حجم لحيته علاش هو سبب المشكله في جرت لك ماكينه الله ما نستعملوش يا ماني سلمت انا قلت يا اخي شكون ولا معانكش لا انا كسمعت معانكش خلينا نشوفوا المواضيع ريتو الاولاد كي تيحوا بزوز خويا خرادك كزي ريتا برا خويا بعدني سيبنا اخونا اني ماسيو انا نحب نعمل فيديو لعبت تضحك انا ماليش الزبي لاني جاي لا نعمل فيه مشكله مع لا مع كنتي لا مع اخوك لا بيت بوي حلو على شدي للزبي انا نحب نضحك برو جيت نضحك بالله بر هذاك علاش قلت لك النيكو لايف خاطر كيمش النيكو لايف مش النيكو هادم لا شبيك تا قلت لابس عادي لا شيء سميتنا الكل عادي وكي جيت لشدي قلت لشدي للزبي ملا موضوع اخوي ما سكتش عليه يعني يا قلت انا بلي قلت انا لا شدي للزبي هاي قلت اخوي بلي قلت ولا قلت والله اقسم بالله اقسم بالله لا نعرف اللي انا قلت اما حتى كان قلت انيكم ولا نسحب زكم هالكلمة لا شدي للزبي بي عالفاز يا دي بزرط ومعك اسمع ومع كل احتراماتي لشدي ومع كل احتراماتي لشادي زيادة برا نشوف للمعلم نتيح فيه نحطه في اللي يتعلم تقعيد حديث فيه وعاد اتعلمنا بالله يا اخويا ملا تكنيك لاني برجو والله لا اخويا لا زبت انتو في المعاكش حتى ايه تكنيك زبور هادي لمش تفرش قالي لا اخويا لا زبي مش تفرش فينا شي قولك الزوش شيخين والله شيخ لزبي والله ليه اقسموا بالله عادي زبي شعرين بطلت الزر نشب للمعلم نتيح بيه نحطه في اللي يتعلم تقعيد حديث فيق وعاد اتعلم نعيش بالنيف بيف نموت وما نسلم مش باقيش تتكلم مش باقي لاقي منه تحكي لنا مجرم الباقي باقي نلم ونلعب ونحرم ما تحكي ليش عالشارع بوي لا تترم وزيد لو تتكرم تفهم ماكش ندي تحكي ليش عالشارع بوي لا تترم الزب هي برجولية هي برجولية بار كما كي عاوشني نعمل نجيبو خويا هيكل من هنا ونجيبو الزبي بيت بوي حلو من هنا وما يتنيكوش بوري يتنيكو ريوس برو الراس كل ليش واحد يوخر هيك يجري هيك الخيا راه ما يتعاركش ريت هيك الخيا يعمل مشكله يضرب ما ليش يعمل باش يضرب في روحه تخاف تهرب بالرسمي راه انا ليك شو انا مش بكيك هذه رياكسيون اولاد لا شنو الزبي ما يتعاركش يضرب روحه والزبي بروح بجدك حضرت عليه مره دايرين بيها اربعه ناك راسه ثلاثه ضربات على حيط قلم راني مجنون اقسم بالله ذكرتني بولد حومتي
ذيك علاش ضحكتك ايه؟ عندي ولد حومتي برو نتفرج الزبي من الشباك، عركه بنت قحبه في دارهم، هما عائله يتناكوا في بعضهم، خرج برو يجري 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 للحيط ديريكت براسه درتاك دخ دخ هيك الخيا كيك يا حزام حل جنون وخاف يمين عليش. قال له زبي شارع تترم برو ما تجيش يوسف بعد يقابله يقول له لا هذا بيت بوي خليك روحي بزوز كفوف ولا كيفاش يا ودي ترى يا ودي ترى جنون وطارب اخونا ما تستناش ما تستناش نواصل برا على روحك يا زبي اضيفي راح اعمل لك كافيانش بشي عم برا اخونا تلبش فيلم تعد برا والت الزبي ساعتين ايه ما هو ما زوز بارتيين ما زوز بارتيين يدي انا وياك ذهلي نتفليكس باش ينتدبونا برو برا ما باش يعبدوا زوز بارتيات ولا ما فما بارتيو وبارتيو هاي يجاوك بيه حفلات تنتيرك بيتلك مجرم خاطر خوك يعدي ربي يخفف فيك وتذكر انت البيت تشبيكي خويا خاطر خوك يعدي برو خاطر خوه يعدي معناها في الحبس ولا يعدي يعدي فيش هو كما نقولوا هيك اللي عنده معلومه اللي هو عنده خوف الحبس هي صحيحه الحكايه هي صحيح غنى عليها برشا فهمت شاهين خوه اسمه شاهين ربي يخلص وحلو صحيح ربي يخلص وحلو خويا بسبب متاع انه هيكل ديجا قتلوا علاش معناه خوف الحبس تجبد فيه قال هو ديجا البيف علاش بدي هو مش بدنيش يعني هو بد بو يحلو مش بدش هيك هو جبدني وتخلف البيف على السيد الاخر المستفز تجبد لي خويا نمشي في خوك عادي احنا جينا عطينا قدر للسين والنادي احنا ترى شنو اللي بعده احنا جنية عادي احنا جينا عطينا احنا طلعنا ناس والنادي التوا غاد اوكي اوكي احنا طلعنا ناس طلعنا ناس طلعنا ناس وانت التوا غاد يعني هو يحكي على كوتي يدور في الشارع ودنيا فما برشا ناس عملت معاه فيوز وهي ترابي فهمت اي اي ابسط شيء يعني نسمي واحد بركه خطر باش ما يقراهاش معايا بالحبس هو صح ولد بلادنا السوسي عدى معاه فريستايل ناكلو في التيك توك يجي زملين فيديو بركه هذا فاهم باه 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 ولا حاجه باه باه تريتري بيان باه يكملوا خويا طلعنا الناس ودي التوا غالي اللي بدل عبد مش يكلف فلوس نفوس تبدل زاد كيف تدير فيوز خويا هذه قويه برشا هي اللي بدل عبد امشي بوز ورجع بوز ورجع خلنا نقرب اللي بوز ورجع اوكي اللي بدل عبد للسن والنادي احنا طلعنا الناس وانت التوا غالي اللي بدل عبد مشي كان الفلوس نفوس تتبدل زاد كيف تطيح الفيوز اللي ما يقول لك الفلوس تبدل الفلوس تبدل نفوس مثال تونسي قال لك اللي بدل عبد مش كان الفلوس نفوس تتبدل زادة كيف تطيح الفيوز يعني هو من داخل معاش مريقل كي طاحت فيوزه فهمت فهو بفمه قالها في ستوريات معناها اللي يعني نحبهم الاولاد وجوهم بيه ومن قبل الرياكتيو عليك علاش توا علاش توا دسيتنا وكلاشيتنا على خطر فيوزك طاحت تيري يا برو تيزي يا برو برجولية يا برو بار راب يا برو كل شيء مش يلعب عليها عشقية ايه اوكي اوكي فيها ما كما معناه كم مش نحكيه معناه هو يكرهنا بتبوي حلو كان يلقى يدغرنا ليه راب راب اخي شنو تحبوا يكسب هاي موزيكا موزيكا هاي موزيكا برو نحكي لا ميزيك معناه بيه. هو طاو فيوز وطايحة حاجة صحيحة يا ودي نهديه في نفوس يرحم والدي صحيت خويا البي فهم صغير بش يقول له بتبوي نحبك وجهات لي بوس ليه ليه في الدنيا برو صحة صحة وبالقدر وزبي وكذا اما موزيكا خويا موزيكا معناه اخي شنو زوز زوز بالله باش يتحطوا سامحني زوز باش يتحطوا في كومبا نتاع كاراتي تي ما باش يتنيكوا في الكاراتي بعد نزب الكومبا باش ياخذ نزب جولة صحيح تكيك الزب شيح تليك برا الفلوس نفوس تبدل زادة كيف تديح الفلوس خويا حشاها معاك يهدي في النفوس انت فوس قدس واحنا في المفروس خويا حشاها معاك خويا حشاها معاك يهدي في النفوس اوكي كيف تديح الفلوس خويا حشاها معاك يهدي في النفوس انت فوس قدس واحنا في المفروس انت فوس قدس واحنا في المفروس اوكي كيما نقولوا في شيه قدس برو ميتافور هي قدس بتاع شيه قدس قدس ولا قدس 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 احنا نقولوا لها قدس احنا نقولوا قدس وفما القدس به واحنا موسيكاريك تنجح في الزوز وانت في وحده ما فلحتش من عام السوس البيت بتاع هو موسيكاريك تنجح في الزوز لاني رد عليه
الناس برشا ناس ترابيو كلها ولات ترابيو ترياكتي. رجع عليه موزيكا ورياكت نجحت في الزوز يا برو, نجح في الزوز. فهمت؟ وانت قبل ما فلوس موزيكا رياكت تنجح في الزوز, وانت في وحده ما فلحتش من عام السوس البيت, وانت في وحده ما فلحتش من عام السوس. تاع الزوز اللعب على كاريرك مشي على الجزوز, مشي على الجزوز اللعب على كاريرك. انت شتايت واخر دخل مرجريتك انت اللعب على كاريرك. بعدين ما مانيش نلعبوا عدود, راهو نلعبوا زيبي في لعبه صحيح, لعبه كبيره. وكان فما ديستراك من عنده هو في المستوى زيد اخويا اللي بيت بو يحلو نعرفوه في المستوى خويا. فما تراكات اخرين زيد باش تزيد من عند هيك ايزي معناها. باهي انت رميت روحك, مش ني شيري هيلك, مش شن بتبت هيلك, باهي مش مبيت هيلك, شنبيت هيلك مش مبيت هيلك. مشي على الجزوز, مشي على الجزوز اللعب على كاريرك. انت شتايت واخر دخل مرجريالك. انت رميت روحك, مش ني شيري هيلك, مش مبيت هيلك. كورا شرك هيلك, عين نطز هيلك, نعيش عين نطز هيلك, نضيق هيلك, نية نمس هيلك, نحشي هيلك, بالك ماشي في بالك خالك ولا سحب خالك باش نعدي هيلك. ما تقصش قص الا الواحد بالليلة, ما تقصش نورمال خليه. براخو وينك يا فرانكو؟ في البيت, مازلت في البيت. انت يا براخو خلينا نكمل. لا اطلع شويه يا اخر بقدرة ربي, كان خلينا الاخ هذي صحيح صحيح. اي جزاك عنا 16. كملوا على 4 دقائق فيهم يلا. كيفاش كمل الوقت؟ الوقت عندي كيما اللي عندك. بالله اعطيني تسويقه, بالله اعطيني تسويقه يا زلمه, اعطيني تسويق, استحق تسويقه يا زلمه. الوقت اللي عندك كيما اللي عندك. برا اخونا سيب باهي باهي. انت غادي ولا تو قاعدين هون؟ غادي. يا فما حريم وزبي, فما حريم السلطان موجود ولا مش موجود؟ أدي I'm coming, برو. هاي هاي نكمل نجي هاي. تشاو. برا أخونا إيه. لكش مع نمي الاخر, ما نحبش نستاخر, عندي عالم اخر, عندي ولايات وناس تستنى فيا, مش نفرت فيا تبع بحث الاخر. زبور هذايا عجبتني برو, هذايا عجبتني بالله. ارجع لي شوي. اول حاجة خليني نحكي على فما تبديلة صارت. اكي التبديلة صارت مع هذية, مش شنبيت هيلك, مش كان هيلك, وفما ضربة متاع باص صارت دودو دوف دوف دوف, ما نعرفش كان حلبتلها اللول عاد قبل هذي بشوي. كورا شرك هيلك, عيني نطز هيلك, نعيش ونضيق هيلك. قبلها بار قبلها. بيه يمشي بيه يمشي. وانت بوحدة ما فلحتش من عام السوس البيت, بتاع الزوز اللعب على كاريرك, مشي على الجزوز, مشي على الجزوز اللعب على كاريرك. انت شتايت واخر دخل مرجريالك. انت رميت روحك, مش نشيري هالك, مش نبيت هالك. كورا نشرك هالك, عين نطز هالك, نعيش ونضيق هالك, نية نمس هالك, نحشي هالك, بالك ماشي بالك خالك ولا سحب خالك باش نعدي هالك, باش نعدي هالك. حاسيلو كلها هالك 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 هالك. ومن بعد ما تفدلكش مع النمي يا لاخر, ما نحبش نستاخر, عندي عالم اخر. بعد اللي بعدها اللي بعدها الاخر, ما نحبش نستاخر, عندي عالم اخر, عندي ولايات وناس تستنى فيا, مش ولايات وناس تستنى فيا, مش نفرد ثنية تبع بحثي للاخر. عندي ولايات وناس تستنى فيا, وذي عجبتني على الاخر على خاطر الزبي هيك الخوك عندك الكونسيبت. شو اسمه الكونسيبت الساعة؟ ستريت بويز اسمه. توينس ستريت, تويسا ستريت. به هذاك حابس مع فينيل, خطر فينيل كيما نقولوا هو مش يا ودي. نحينا من الفينيل, مش ندخلوا توا في مشكله مع الفينيل. نحينا من الفينيل, ما هو قبل هو قبل يا ودي لحظه. هو ما قبل حتى الفينيل كان يدور ويعمل في الفريستايل هو عالطاير. هذاك هو برنامج عالطاير اللي عربع ساحيت ايه. بعد ما تبدل ولا يدور خويا من ولاية الولاية. بيه الفازة ذي بيه البار انا عجبني, وقوله كمل فيه زبيا مرة, وما ما نعرفش كمل فيه ما بسيارة وماتريال. صحيت ليه كرهبة وماتريال كما قولوا نحنا فان برو, والفان فيها زبي ماتريال اورديناتور وبلاسة بتاع ميكرو وكي وتسجل ويخرج صون زبور وسلموا عليه. هذاك وقتها لو عدوه بيه جوهرة تي في وبعتلي مفهمش تجاورتي لازم يبدلوا الاسم السيع برا. يا تبع بحت اللي خربك بيعتك مستاخر ويا شو انت عايزي؟ كيفيش؟
حتى فضة ما جيتش، قلت لك جوهر الزبتي حتى فضة ما جيتش الزب. بيه كملوا خوني. خرج الفرمي بلاك على واحد اخر، ما عنديش وقت نابت للدغاغر، ما يمنيش في قشب الواحد اخر، ما يمنيش معني نابت المستوي اخر بيه المغارات وكل شيء فهمت بيه. هذي شنية برو ما يهمنيش ايش قال عليك الطحان الاخر. شكونوا الطحان الاخر؟ والله فما ناس طوى طلعت كلام اللي التراك حاضر من قبل، واللي هو التراك كما نقولوا معناها جاي من قبل فهم، سجل من قبل واحنا عملنا موسى هيك فهمت، على خاطر كيف هي جاي من قبل وهو مطيش البار هذي صحيت البار هذا. شكون اللي حكيها الحكايه هذي؟ واحد ما علينا فيه فما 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 ملول اش قالوا هما الساعة هيكل تنيك وطار ولاخ معناه انت هون كريت يعني بيران بيت بوي حلو ما فيهم شيء تتيش معنا هو كلاشينياني مش هيك ودرشنية ودرشنية هاوك اخويا بيران فما بيران معروفة اللي هي مكتوبة تو تو تي الرجلي ردوا على تراك ويقول انت مكتوب من قبل باهي باهي فهمت برا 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 هادي يا محمد ما عنديش وقت نابت للدغاغر، ما يمنيش في قش من واحد داغر، ما يمنيش قال فيك ارتاح الاخر الواحد واسمه واني موضوع اخر اني ما نوخرش وانتي جيب من الاخر ضرب وسعد بيت ناس قاطعة نسكويت بوي في المقاطعة يفلتي باز ضربت عنده قاطعة شبيهم سكتوا عضل على المقاطعة ديت ثلاثة ما نعديش الرابعة باش هذي يا اخويا فهمتها هي قاعد نسمع قاعد يلعب له على فاست نسكويك والمقاطعة وزبي وتو تايش له لغة المقاطعة على عديت زبي. ثلاثة ما نعديش الرابعة باش تخوذ تشنعك ميدين رابعة ميدين رابعة في مصر هاي. في مصر به عديت ثلاثة ما نعديش الرابعة هيك الخيه جس ثلاثة مرات من اللي بدي رياكسيونيت وطلع وكذا ويني هو نقول له لا وحتى الرابعة على بيت بوي حلو اني هو قلت له لا فان بعد بالرياكسيون بتاع السيد الاخر هيك الشناع واخرج منها وما عادش تقول لي ليه ودرا شنو على خاطر هو هيك اللي راهو على البلاصه معناها يجي ما هذيا ديريكت هذيا جاي ديريكت برو هذيا جاي ديريكت لا بتبيعته بيت بوي حلو انسان يستحق انك ترد عليه علاش خاطره معروف دومين كلاش اكيد الزبي برو ماهيش حتى حكيت معروف بيت بوي حلو برو راهو الزبي امور الزبي موزيكا راهو كيس حكير انا نحكيو على واحد هادي ماهيش اخزر لي بالله لحظه اخي مش ديما نحكيو الزبي راهي ماهيش مربوطه بالفيوز اي اكيد اكيد الزبي ماهيش بيت بوي حلو الزبي رابور برو راهو عباره تسمع الزبي في راب امريكاني بالتونسي الزبي فهمني فما ناس اخرى ما عملنا مريناه بيف ما عمرها ما نشحت في بيف هو طاوة انت مثلا على سبيل المثال شادي كتب كومنتير وينش نعمل وينش ندير ويا حضر لي روحك ولا ادري شنو هيك الخيه من الاخر قالها لك اني نيك ما انتم طاو بيت بوي حلو اكسح واحد ولا اني خنيك بيت بوي حلو وهاني نقتل كل ما اي ابعثهم هنا يكون نسكل فهمت الفازه ولا فهمت هو لاني هاوك قال لك عديت ثلاثه وما نعديش الرابعه انا حتى كيمش نختار برج ولي باش ندخل في بيف انا مثلا كي نعمل ندخل مع بيت بوي حلو والزب انا بيدي نشيخ موزيك انا ماذا بيا نسمع الزبي بيت بوي حلو ويكلاشي فاي نحب نشيخ على الموزيكا خاطر انسان الزبي يكتب برو يكتب تالونتيو بالنسبة للزبي انا الزبي حتى اني نعرف وقايت بيتش توا وقايت ما عنديش الزبي نحارب فيكم بالقلايب الزبي شبيك ساعة تعاش بيهم سكتوا اضل على المقاطعة عديت ثلاثة ما نعديش الرابعة باش تخوض تشنا في ميدان الرابعة مش نملاك اما في سماء السابعة وانتي وين تحت سبعة ما تحيرش انتي ديجا واحد ديجا نسخة عرضي كيف قش من واحد جاوب فيك وفي قداش من واحد دوما تاخروا فيه احسب قداش من واحد موت واحدة نهدوا ربي واحد انتي راتس الخمر ربي منك واحد راك من عندي بل فترك من عندك يعني هكا وفات مشنا واحد واحد لاني يا اخويا الناس الترياكت الناس كل كلمه فهمهاش اي توب اخونا التراك توب اخونا ما تقوليش ما فهمتش لا ما فهمتيش برو بلي تي برشا لقطات تي حتى الزبي بندينا الزبي باش تشفف معاها الزبي وتقول لي توب الزبي ما مريتيش انا التوب الزبي يا ودي البندينا هذيك يا اخونا نتاع البالص ودني كل شيء ما فما شيء عشوائي عشوائي فما شيء باهي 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 خويا تستحق خوك الصغير دخل في اللعبة كان انت يا حلو بسعادة حر نقطعوا لك جعبك بالعضل
ولا ايش باش نقول لك برو، ما نتصورش كان باش نعطيه نوتيات على خاطر اللغه ظهر لي مازالت ماشيه وجوها احلى جو، وظهر لي مكملين مكملين نورمالمون في لغه مزيانه، موسيقى مزيانه. انا بديت نكتشف خويا في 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 خوك بالرسمي، بديت نكتشف في خوك، وهذه حاجه باهيه. وانا حكيتها راو البيفيت بلي، خلي نغزل الكاميرا، البيفيت راو البيفيت شباب والكلاشيت راو تخرج حاجة جديدة احنا مريناهاش في كل رابور، معناها راو يبدأ يعمل في موزيكا فجأة يدخل في بيف، يا يخرج روحه منيك يا يخرج روحه سلعة منيك. فما اللي يجي يدخل اكي بلغة سبين امه وتطيح قدر وي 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 وي، وفما اللي يجيب لك خوية تكنيكات فايبوات يخدم لك على الريمات، يجيب لك تقشتيل وتقشتيل عرفتك ساركازم، فما حاجة اسمها ساركازم، ونحن في لاتينيزي مهمش مركزين مع الشيء ذي. دونك انا خوية اكتشفت برشا حاجات في خوك و بدي يبان برو، بدي يبان بدي يبان، راكي نقول لك بدي يبان، مش معناها بدي يبان بدي يبان للجرون بوبليك، راهو خوك خوك توا ماشي ويظهر للجرون بوبليك اكثر واكثر واكثر واكثر. شنيا فما حاجات قول له يتفرج في الرياكسيون اللي انا هبطتها اليوم تاع نجوم، قول له ركز معاهم، اسمع الكلام نتاع الفيديو، حاول انك تركز معاهم، فما شويه نقص كيف اللاوتفيت، فما شويه نقص في اللوك، فما برو عنده لوك راو، مش معناها ما عندوش ولا معاق ولا فما حاجات جوست ناقصين، حاجات خفيفه لاكثر. انا برجوليا نحب نعتذر من الناس اللي تتبع فينا على خاطر هيكل تجبد مره واثنين وثلاثه في بيف، واني هو اللي ما خليتوش. علاش نعتذر يا سي فرانكو؟ اليوم المساجات اللي تجيني اقسم بالله منهم واحد دي مش فرحان ولا هيك، عرفتك الا كان ماشي في باله، ناس ماشي في بالهم اللي هيك الخويا ما يكتبش. يا خويا راني يعني نعرفه راهو، تعرف علاش اقول له ليه ما تدخلش في بيف؟ خاطر نعرف امكانياته هيك الخويا. لا ليه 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 مش هكيك مش هكيك، كلها تكتب برو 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 اسمعني كلها راي تكتب، كلها تكتب الزبي انا وكتبت برو، الزبي انا وكتبت. عفت اللي كتبته بلاني كنوم الزبي بجنب. شنيا عفت اللي كتبته؟ شنيا العفت؟ شنيا العفت؟ شنيا برو كتبت ديستراك انت وتكنيك وزبي ياك فايبيت، عملت فايب مزيانه كذا. على شنيا تحكي يا اسمعني اسمعني، على شنو ساعة؟ على شنو؟ على شنو؟ على تراكك الاخر اخر مره ريكتين عليه انا وهيك هذاك ولا يا ودي ليه الزبي برو؟ ودي نحكي لك على الزبي كلاش، الزبي خي ثلاث سنين لتلك صارت المشكله مع بسيكويم، ما نكتبت برو، مشيت سجلت وصورت في استوديو هبط وما نكتبش الزبي. ما سمعتوش؟ شوف اخونا رانا كي نحكيو انت نتاع بحقرانية نتاع الزبي هذا يقول لي ما سمعتوش يا الزبي برو. لحظة تو انت تقول لي الناس كل تكتب، انا الناس كل تكتب الزبي، انا الناس تنيك في العفطة الزبي في الواحد تخليناش يا ودي. حبيت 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 نعطيك فكره هذا الزبي، حبيت نعطيك شنو هي الزبي، تليفون سونفيل نتاع الزبي هذي من عام تليفون هذي يا ودي، ما نعرفش الزبي طلعت لي في الزبي اللي يقولون بيلونس تاع الزبي تحس الزبي سيء هذي تلفون الامبيلونس هز على الزبي لسميتها. ما علينا سيدي، حبيت نوصل لك فكرة، انت قلت لي راو العباد ما تعرفش اللي هيك الخويا يكتب، قلت لك برو كلها تكتب، انا ما نكتبش وكتبت كلاش وهبت زكم وعملت به زبي 130 الف فيو بالسينيا 17 الف ديزلايك برو، معناها كان مش سينيال ومش ديزلايك نعمل بزكم، وانا 500 الف في شين انا رياكسيونات عامل بها 300 الف و 400 الف و 500 الف في نفس الشيء. انا 17 الف واحد ما عجبهم ايه يا فرانكو راني كي قلت يا برو 17000 ديزلايك الزبي شبيك الزبي 17000 راهو نحكيو على 17000 معناها راهو الزبي نحكيو على في ال 75 فانا 75 انا الزبي نحكيو على 80 وحاجه بورسنتاج نتاع الزبي ديزلايك في فيديو، من وقتها انا كل فيديو نهبطها تجيني دولار اصفر باش تفهم حاسين. مش هذا الموضوع، الموضوع انه انا وما نكتبش ومانيش نعمل في راب وكتبت كلاش وبرش عبيت شيخوا عليه، فما حتى عبيت قالت الزبي عجبني الكلاش نتاعك اكثر من اللي هبطوا لي، انت ما سمعتوش برو. ايه لحظه سامحني، معناها كي باش تقول لي زاد اخوك يكتب والعباد تقول الزبي والله ما في بالناش اللي هو يكتب، الكلها تكتب. خليني نفسر لك نوصل لك الفكره، نوصل لك الفكره، نوصل لك يدي خليني نوصل لك يدي نوصل لك الفكره فكره الزبي، خليني نوصل لك الفكره، الفكره انه راهو كلها تكتب، اما كل واحد
والدرجة متاع الكتيبة متيا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفضل خويا اطلع فوق الرق حني كنا ضربة الزبية تابت. كملت الزبية. نحكيو احنا كوتي كيقول لك يكتب مش يكتب. الناس كل تكتب تكنيكات. كاسح نعرفه كاسح. راه 2014 السيد دخل في بيفات يعني لعبة وقسم بالله شيء. ما نعرفه معناها انا عاتي في ثقة لكن العباد ما تعرفش هيكل في بيف. فهم ما راتش هيكل في بيف ما راتش هيكل هيكل رووه كل انسان كل عاقل كل يدور يجي نسمعك فريستايل يجي درا شنو يجي درا شنو كذا راني كبحتو على برشا تراكيت وعلى برشا بيفات ما خليتوش اني يدخل لهم اليوم اني على اساس شنية هذيك حوايج باش تعطلوا انه يقدم البيفات لكن اليوم فهمت الرسبيكت نظرتك انت هذيك برو هذيك نظرتك انت اي اني نظرتي كانت هكيك طاو اليوم عرفت اللي انت لازمك ساعات تعمل ديستراك باش العباد مش ساعات مش ساعات مش ساعات مش ساعات اسمعني اسمعني مش ساعات باش نفسر لك حاجه باش نعطيك انا اكزامبل اللي نحنا في لاتينيزي ممكن ما يخموش فيه به كندريك لامار كندريك لامار ما هو معمل ديستراك ديستراك متاعه ما هو عمل الزبي اعلى نوامر متاع الزبي لسنرز الزبي في السبوتيفاي وفيوز وكذا نحكيوا على كلاش به كندريك لامار عمل خويا ديستراك هيت مش ديستراك متاع راني زبي باش نحشيه معاك موسيقى نو حشيه معاه بهيت اللي هو ديستراك احنا اليوم ولينا خويا نحكيوا على كلاشيت هيت جي خويا تعمل لي انت كلاش هيت سكاراكوك يعمل الكوموندو الفايب والتكنيك والريمات والبارول انا نعتبره زبي هيت وخاطره هو هيت اما ما هوش كلاش فيه بونش لاين ويت لا اكثر لا اقل خمسة بونش لاين ويت اما الباقي الكل راو حكي على القضية يحكي على لاتينيزي يحكي على المجتمع يحكي على راس زبي راس زبي راس زبي فما خمسة حشا عينيك بونش لاين ويت قلوا ذيك الزبي متاع بونش لاين متاع كلاش نو ما هوش كلاش خمسة بونش لاين ويت بيت بوي حلو برو مازال ما هبطش بيت بوي حلو راهو جوست هبط تراك حسيته حب يوصل ميساج لا اكثر لا اقل احنا ما نجموش توا نحكمه ونعطيه وراينا حتى شنو هو يهبط كان باش يهبط فما تطيح قدر بالوقت نيكو بصفر كان باش يهبط كوتي موزيكا وتكنيكات وكذا وباش يبدع وباش يورينا حاجه جديده وباش يعمل بالرسمي سنفرا على ذكر ذي الكل سنفرا سيكو سيكو كلاش ولا موش كلاش هيت ولا موهوش هيت هيت وفي كي تجي باش تعمل كلاش ما تخممش في انك باش تسب وباش تطيح له نو خمم انك باش تعمل هيت انا اليوم نحب نعمل هيت انا اليوم نحب نعمل كلاش اما او ميم طون هيت نحب نخدم به نحب كلاش بزنس بزنس كندريك لامار نعاود نرجع خمسة مرات سور سيني يغني زكومو هو بيدو نفس الزبي ديستراك خمسة مرات يغنيه ورا بعضه ورا بعض ولعبت طالعه سورسين الزب تقول برو ولد عيار وجلاس الزب فراشيش هم هم وجلاس زب هيت اكاية هيت اخويا اني اخويا من حقي نحكي زيدا اني واحد من الناس قلت لك حتى ما حقك برو اني اخويا ابهرني اخويا ابهرني كلي تراك كامل كاسم تراك ككليب كليب برو فيه بلها بلك لاشيت انت جبت مطوات احنا جبناهم طايحين ليه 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 يا ودي ما غير ما تحاولش برو الزبي انك شو ما تحاولش الزبي وريته لحظة في كليب يا فرانكو يا ودي لحظة يا ودي لحظة يا ودي لحظة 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 ريت في البيف ريت في البيف من الاول ما تحكمش بالطريقة هذي على خطر على خطر خوكي نجم يعمل حاجة اكسح من الحاجة هذي بعد شي مش تقول انا ما عمري ما ريت وما عمري ما ريت وما عمري ما تنجمش برو هذيك عليش قلت لك احنا توا في بيف في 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 بيف تونسي قبل بون الفازة متاع الزبي واحد وهو اسمه مكتوب وكيفاش هو يطلع في كليب هذي مريتيش هذي مريتيش بيه لحظة لحظة هذي مريتيش فاست الموتو فاست الموتو نيكم ما سيئ انا في روح والقحاب الكلهم رقدوا وبش نيكك انت انا اليوم لحظة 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 برو خليني نحكي على الفازات حطيناه هو ولعبنا عليه باسكيت فهم ميساج واضح متاع انت وموتواتك اللي جبتها في الكليب نجيبوك من وقف الموتور نحطوك انت فوق ونلعب عليك تروح باسكتك احنا نبداو قلقين هذا الميساج الاول الميساج الثاني بلاك ستوب اي اما في الرياليتي ماهيش ما تصيرش احنا ماذا بينا رياليتي
احنا ما ذبينا نكون اكثر يعني. كندريك لاماري رابي عاتي بالظهر هيك ويغزل الكاميرا، جه واحد من تيلي في ميساج واضح اللي هاكا دريك وقرب له، فما غير ما تلفت كندريك لامار السيد طار، الناس الكل في العالم اجمع اللي رياكتي وعملوا بوز واو. من بعد كندريك لامار جاب مرته واشتح في رد واضح وصريح متاع اني مشني متعارك مع مرتي، جاب كل حط البومه متاع دريك باه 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 باه. اقنعتني برو، اقنعتني الزبي، اقنعتني الزبي، اقنعتني. وعاتي تقول نحبوا نرتقي وتخلنا نرتقي ولا نجيبوا سكاكر وسيوفه ونعملوا هيك ونطلعوا عينينا ونطلعوا لساناتنا في في الكرون ويماج متاع راب الزبي برو. ولا استفزت الزبي برو واللي كم استفزتني اني الزبي طلع على زبور هذا ها. يا ودي يا اخونا يا اخونا جي جي يا اخونا كملنا الرياكسيون يا اخونا يا اخونا تدخل الزب سيف زبور يا ودي دخلوا الزب يا ودي الكاميرا تحت شارج ادخل يجي يحب عليك تدخل اخونا. وعليكم السلام اخونا. قديش تعطي قديش تعطي روحك قديش على الجيت هيثم هيثم اللي يعني وقت اللي كلمته عنا قرفته معك انت كملوا تكملوا في الرياكسيون. جيت انا خاطر ما لاحظتش على فصل المتوات البطيشه في القاعه يا برو. ما لاحظ شيء يا برو ركز لي على شخويا كلاش هذا ترى وقال لك لحظه قال لك لقطات عاديين هذوكم لقطات عاديين في تونس ما صارتش متوات ملوحه لعبه تجيب في المتوات تزين بها احنا جبناها ولا احنا هذيك في اشاره لنفوذك وقدرك في حومتك وفي بلادك وفي الشارع نتاعك والله بالرسمي مريديه اقسم بالله لريت والله لا ريت. ركز يا برو ركز يا برو وغلطه منه هو غلطه اسمعني غلطه منه هو ما وقفش وقال لي الزب يشوف الموتورات انا ريت موتورات ما مريتش موتورات طايحين الزب ما ريتش انت ما ريتش موتورات طايحين حاجه اخرى حاجه اخرى حاجه اخرى صغيره ما نعرفش فهمتها لنا ولا لتطيح بيه يشب لي المعلم ما يجي يشد لي المعلم اللي تطيح بيه يشب للمعلم للمعلم يشب شب الهيكل ولا باش للمعلم بصفه عامه للمعلم انا نراو فيهم العباد الموتى تلبشه في العباد اللي طالع وكذا ويسب فلان سب فلان اللي تطيح بيه يشب للمعلم ليه ليه ما هيكل بار بار تانيكو لايف تانيكو لايف سكرت الكاميرا سكرت الكاميرا سكرت الكاميرا اخونا تي وين مشيت ما تسكرتش الكاميرا كونيكسيون ما تسكرتش في بالي تسكرت الكاميرا نتاعك بيه برو حسيل واسمعني تو نحكيو واحنا نكملوا الموضوع هذا في اللايف خلينا نمشي على روحي انا باش نكملوا برو مازلنا مازلنا خويا يهبط بين بوي الرياكسيون عندي انا يهبط هيكل الرياكسيون عندك وديما هيك مريقل اخونا جاونا بيه ما لضحك برا اخويا عايشك يا برو برا اخويا سلام برا اسهر على روحك.